عليكم ورحمة الله. جيناكم فيديو جديد إن شاء الله، الحمد لله على نعمة الإسلام. قولوا الحمد لله، قولوا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. واحد الدولة في آسيا، هادشي اخوتي راه غريب. واش تصوروا دابا الراجل إلا مات وكانت الزوجة ديالو واخا باقا صغيرة تيدفنوها مع الزوج ديالها، صحة، تيحفروا 3 متر، تيهبطوا الزوج ميت، تيحطوه في الصندوق ديالو وتيهبطوها هي صحة مربوطة، تيديروا عليها واحد الحجرات، ومن بعد تيردموا عليها التراب على واحد تقريبا حتى 2 متر، حتى ولا بغات تطلع ولا بغات تعتق راسها ما يمكنش لها تعتق راسها، كتموت معذبة. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل. هاد الدولة في آسيا، ولقيت هاد الفيديو هذا وقلت نشاركو معكم، وفرجة ممتعة. وهادشي الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. هادشي لا يعقل، هادشي لا يعقل. واللي وصل هنايا الإخوان، حاولوا تبارطاجيو القناة مع الأصدقاء ديالكم ومع أحبابكم، وديروا واحد like like like، شاركوا ال like. المحتوى مزيان، ولكن اللايكات ضعاف والكومونتيرات ضعاف. وشكرا لكم وفرجة ممتعة. हात।